اللهم بحق قل هو الله أحد، لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا إلى أحد. أنت على العلا فوق العلا فرد الصمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، ورزقه ميسر على طول المدد. يا سيدي خذ بأيدينا من كل ضيق ووباء وبلاء ونكد، وبارك لنا في المال والأهل والولد، ونجنا من شر كل حاسد إذا حسد. وأنعم علينا يا إله الفضل بحق لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. أمين. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.